كيف؟ ضبي هالنتاين يا مروس انت. هالنتاين اللي يهلطك، ما بدي اشوف صورة وجهك. ابو الناقص مثل ما بيقولوا اللي عند مهلة على اهلها. قلت لك اختفي من وجهي، ما بدي اشوفه لوجهك. وليش معشبة؟ ليش معشبة هيك ومصرة على العسق الممنوع؟ ما عم بفهم. ماني معصبة بس خايفين اوقف حدك. ليه؟ عشان يجي خيك الطبرنجي يضربنا؟ لا مش عشان خيي، عشان اذا هلا مرق شي طور من هون بيشوف هالحمار بيجي بينطحنا. عم تستفزني الاخت. غريب، مع انه البنات بيحبوا الشاب stylish، ليش طالعة bicycle ولا انت؟ ليك اختفي هلا من وجهي احلى ما اجيب لك خيي غير لك style ك كله. يا عيش البوم عليك، هيك بيحكم على اللي اكبر منهم؟ وانا اللي كنت جاي اعزمك على مطرح بمناسبة هالنهار الاحمر سماوي. تعزمني؟ لوين؟ عفرن اطيب زنقوشة معتر. قلت نروح نطلب لنا اثنين لبن بنحمسهم شوي